توا في حمامات نحن توا، donc مع العواده فكرة حلوة برشا زاده في رمضان، معناها يعملوا l'ouverture، donc décor حلو، ambiance مزيانه برشا. باش ناخذ معنا زاده سي احمد جنة، ال propriétaire نتاع اورنا، يزيد يحكي لنا على اورنا اللي déjà مستانسين بها، ديما تعطينا des articles حلوين، donc ناخذوها معنا. باهي عادل، يلا الو. صح شريفتك مروه. صح شريفتك احمد، مبروك. شنو احوالك؟ عايشك. ان شاء الله بالرزق. donc احمد قنر، propriétaire نتاع اورما، point de vente اخرى تنزاد الاورما في حمامات نهج التحرير. حكينا على الاجواء نتاع l'ouverture احمد. ما شاء الله. وشنو جديد؟ ما شاء الله. شيء يعمل الكيف، جو رمضان، اللهم صل على النبي، حفل. donc احمد، donc اليوم اول نهار عاملين des promos spécial ouverture، هكا ولا؟ 30% sur toute la collection. donc اي client باش يجي توا لل point de vente بتاعكم في حمامات باش يلقى باش عنده remise 30%. remise 30%، كل شيء، على ال femme وال enfant وال l'homme، كل شيء، على ال chaussures، l'accessoire. حتى مسبابط موجودين احمد؟ كل شيء، مرحبا بهم، موجود كل شيء، خيرات ربي. donc ال promotion اليوم كهو ولا قداش باش تقعد احمد ال promotion؟ 3 jours ان شاء الله. 3 jours donc. غدوه وبعد غدوه. اي باهي، donc نستدعوا العباد اللي يسمعوا فينا كل يمشيوا ياخذوا بايهم. voilà، تمشيو تاخذوا بايكم من magasin اورما. فما حلو ولا؟ احنا لا باي. خاطر يسمع من الحلو يجي يجري وبعد قال فترة احمد لازم منه. حلو وجي وكل شيء موجود. هيا باهي. وكمل. تو ولا تربطنا علاقة كبيرة بيننا وبين حرفاء الوطن القبلي. ما شاء الله، يعني من غير ما نبالغ، يعني ولينا presque من الاولانيين يعني في الميدان ال textile، chaussures. عندنا كل شيء متوفر، اسوامنا من غير ما نقول لك مروه. نعم. كليوناتنا تعرف. نعم. رانا قبل في l'ouverture نتاع لافاج. قلت اللي كونه مش نكونوا حريصين باش يكون السوم وال qualité، راهو فما حاجة لازم نفهموها، اللي كونه راهو مش فايده السوم هكا، راهو غدوه القطعة يلزمها وقت اللي نغسلوها ونلبسوها تبقى لنا. فهمت شنو؟ donc ضامنين السوم وال qualité احنا في اورما. لا لا لا، شوف احنا بالنسبة لنا قال الرجل بال garantie طلعت. اي باهي. donc اي réclamation في اي article مرحبا بالناس الكل، تفضلوا رجعوا لهم فلوسهم. اي اشكالية في اي article. يعطيكم الصحة. ايش نقول لك؟ هذا واحد مني. وعد هاكا من المول المول بيدو قال لكم اي réclamation في اي article تلبسوه مرة صارت له اي حاجة تنجم ترجعوا ال article ويعاود لكم bien sûr. donc احمد، collection فما نساء، رجال وحتى صغار، صبابط، accessoires، donc كل شيء تمشي تقضي قضية العيد. احنا مركزين راهو على العيد، ما تعرف الصغار. هو عيد الصغيرات وبالنسبة للكبار يعني ديما نقولوا الجماعة الاخرانية، فهمت؟ بقينا احنا المرة دي وفرنا كل شيء، واللي يحب ياخذ الكبار الصغار مرحبا بالناس الكل. حتى الكبير. مش قول لي. حبيت نقول لك زاد prochainement باش نعطيو franchise بين ليبيا ومزتمير. يعني dernièrement سينيالينا ال contrat. اما franchise باش نمشيو يعني في بلدان système franchise، وفيما بلدان مش نحلوا فيهم ولايات نحلوا فيهم احنا. هيا باهي، يعطيكم الصحة. donc اورما ماشية تتوسع احمد. لا لا، باذن السميع العليم ان شاء الله ربي يوفقنا، وان شاء الله فما كان الخير. ان شاء الله. ما فماش علاش، ما دام ربي سبحانه وتعالى رزقنا بحول الله لاباس، الحمد لله. ان شاء الله. donc احنا مازلنا باش ناخذوك معنا في اخر الساعة، مازلنا باش نذكروا العباد بال ouverture. donc اليوم في نهج التحرير حمامات، نسمعوا d'ailleurs في العواده وفي الجو، نجيو نعديو سهريه بحذاكم. و même temps نقضيو ما يجيش نولي نبعثك الحلو الغادي. هذا الله خير، تبعثي للدار انت ولا للغدو؟ للدار. صحيح احمد، راهو من العائلة اللي يسمعوا فيا، donc ان شاء الله مبروك على العائلة كل يا احمد. مروه تشرف لي اللي انت من العائلة راهو. يعيشك يا احمد، وانا يشرفني برشا اللي عندي ولد عمي قاعد ناجح في ال textile. donc ان شاء الله مبروك، ونعاودوا ناخذوك معنا مرة اخرى. احمد، نذكروا مستمعينا اللي ال point de vente هذايا نزيدت الاورما les magasins ال chaîne نتاع اورما، تلقاو collection نساء، رجال وصغار، حتى من الصبابط، حتى من les accessoires، والاهم من هذا الكل اللي عندكم 30% promotion. العباد اللي يمشيو يقضيو من اورما الكل من اليوم حتى النهار لحد 3 ايام، donc جمعه سبت احد، نضيع على ايامات في رمضان. donc عليه.